البنات، صباح الخير عليكم، صباح النور وصباح الخير وصباح الربح. كما كتشوفوا شوفوا البارح تقريبا 8:30 ديال هاد الوقيته الضو باقي مشعول. صباح التيسير، كي دايرين؟ كصبحتوا على خير هاد الساعه؟ مزيانين فهاد الصباح هذا ان شاء الله باذن الله. رانا فاق شغلي ماشي كله، غير شويه. المهم دابا عندي هاد الوقيته ديال نمشي نعطي الماكلة للدجاجات، هم كيتسناوني مساكن. قلت ان شاء الله باذن الله ما حدي غادا عندهم شارك معكم هذا الفيديو هذا. شوفوا هذا هابط الفروج، شفتو؟ عييت ما نسبق باش نشدو، ما بغاش يتشد. دابا ان شاء الله تجي وقتو نشدوه. كما كتشوفوا هنا معايا البنات، غادا نجي ان شاء الله عند دجاجاتي نعطيهم في الصباح يفطروا، نعطيهم ماكلتهم. ها هما كيتسناوني. بسم الله، هذا هو السطيل ديال الماكلة ديالهم، هذا هو العلف المخلط كما من قبل شاركت معكم شنو كياكلوا. تقريبا شي خمسة الحوايج ولا بحال هكا. نعطيهم مساكن يفطروا في هذا الصباح هذا. ايوا عاد نكملوا ان شاء الله باذن الله اش عندنا في هذا النهار هذا، داك الروتين اليومي. كما كتشوفوا هنا ها هما دجاجاتي هادو صغيورين. بالنسبة لهذا، هاد الجوج هادو، هذا الدجاج البلدي كما كتشوفوا. هاد البيضين هادو هما كيسماو بالدجاج الفيومي. هانتوما كما كتشوفوا معايا هاد الدجاج هذا ديال هذا الشكل هذا ديال السلاله، سلالة الفيومي. هذا حتى هو من نوعية مختاره، نوعية خاصه. الميزة اللي فيه اللي مختلف على هذا الدجاج البلدي انه كيبقى يبيض دائما، ما كيحبسش من البيض، ماشي بحال الشكل ديال الدجاج البلدي كيبيض غير واحد المدة صافي تيجلس كيقرق على البيض ديالو. هذا لا، هذا كيبيض بكثرة واصلا ما كيقرقش. هذا الدجاج الفيومي هذا، هذا البيض هذا على هذا الشكل. هانتوما كما كتشوفوا معايا هنا كاين واحد الخليط ديال الدجاج البلدي مع الفيومي كما كتشوفوا مع البيبيات هادو. وعندي هنا في هاد العشه الصغيرة هادي كما كتشوفوا هنا معايا، يعني حابس سد عليها هنا واحد الفلاس صغيورين كنديرهم بوحديتهم هنا. هانتوما الا لاحظتوا معايا كاينه الشبكة، ما غاديش تشوفوهم مزيان. خلي حتى نعطي هادو ياكلوا هاد الكبار هادو، عاد ندخل ان شاء الله عندهم وتشوفوهم. على بركة الله نبداو ونعطيهم ياكلوا، نحطوا ليهم هنا. بسم الله، تاهما فطورهم، الفطور الصباحي ديالهم. هانتوما هذه الطاوه الاولى. واخا سيدي واخا انت الاول، شتي غيفطر مسكين هذا. هذا كما كتشوفوا معايا هذا الفروج هذا حتى هو من السلالة ديال الفيومي. وكاين واحد اخر ما عرفتش فين هو، كون هبط لتحت من الدجاج البلدي. عاوتاني نجيو لهاد الطاوه هادي حتى هي هنا ونحطوا لهم ماكلتهم. هانتوما دابا فين ما كنمشي غيتبعوني. هانتوما نديو لهاد الطاوه الاخرى، الفروج اللي قلت لكم الاخر هبط لتحت شفتوه، داك هو البلدي، فروج بلدي. بسم الله، عاوتاني هنا في الطاوه هادي نحطوا لهاد هادو بوحدهم. كنفرق عليهم الماكلة باش كل ياكل شوية، كتحط لهم في بلاصة وحده شي كيغفل على شي كما تيقول. اللهم كديري كثرة الطاوات فين تحطي لهم. واخا سيدي واخا حتى الاول كل كياكل الجهة. ها انتم كما كتشوفوا معايا عاوتاني نمشيو لهاد الطاوله الاخرى نحطوا لهم هذه فازقه وفيها شوية الماء، كان طاحت البارح الشتا. اذا غنهزوها بحال ما هكا داك الماء يحيد منها، تسقطر بعدا مزيان. نفضوها بحال ما هكا ونحطوها عاوتاني ونعطيهم ياكلوا. بسم الله، اجيو تشوفوا، بسم الله. ها انتم، بالنسبة لهذا العلف، كما قلت لكم من قبل، راه فيه النخاله، فيه الذره، فيه السكاليم، فيه الشعير، فيه فرينه مهرسه طريفات صغار، يعني مشرده كما تنقولوا. ها انتم، فطاو مجموعة داك الفيومي بكثره. هذا هو الفيومي، هو هذا كما كتشوفوا هنا معايا بهذا الشكل. هذا الابيض هذا كيسمى الفيومي الذهبي، اسمحوا لي، كيسمى الفيومي الفضي. هذاك الذهبي بحال هذا الشكل، هاد الصغيرة هادي اللي هنا، هاد الصفرة هادي راه ماشي كتسمى من الدجاج البلدي، هادي سميتها من الفيومي الذهبي. وهاد البيضين هادو كيسمى الفيومي الفضي، وهادو كيسمى من الدجاج البلدي العادي اللي كتعرفوا. هادشي اللي كاين. هادو هنا كيفطروا، اللي لهيتهم راهم تيفطروا. اللي من لهيه، هذيك الطاوه هي اللي من لهيه فيها واحد العدد، عاوتاني اللي حداها. ايوا هذا هو الروتين في الصباح. ان شاء الله غادي نبداو بهذا الشكل هذا، غنسبق ان شاء الله هاد الدجاجات ديالي نعطيهم ياكلوا، من بعدين ان شاء الله باذن الله نمشي عند قنيه تعطيها تاكل. نحط لهذا ونحط لهذا ونحط لهذا، نعطيهم هاد الماكلة بحال هاد الشكل اللي كياكلوا، ماكله وحده اللي كتاكل الدجاج كياكلوا حتى قنيه فيها. كيف ما قلت لكم هنا حتى الخبز اليابس كنهرسو، كندقو، كنخلطو مع هاد العلف هذا، شفتوه وهذا. اذا هاد النص هذا، هاد النص بقى القنيه هذا، غندي ان شاء الله القنيه هذا. اما هادو اللي هنا نسيت غنجيب لهم واحد الماكلة ديالهم، غادي نعاود ندخل للدار باش نجيب واحد السكالين كنحطو لهم ونكمل ان شاء الله معكم الفيديو. هاني جيت كما قلت لكم، دخلت للدار جبت الماكلة ديال هذوك الفلاس الاخرين. ها كيف ما كتشوفوا هاد الباله هادي، هذا السكاليم ديال الفلاس الصغار. بالنسبة فين كيباتوا، هادي بلاصتهم. هادي بلاصتهم كيباتوا هنا في الليل. عندهم هاد العواد فين كيطلعوا فوق منهم في الليل. كما كتعرفوا الدجاج ما كيبغيش مثلا كيجلس في الارض ولا شي حاجة، كيبغي يعلي شوية الفوق. دابا ندخل ان شاء الله عند الاخرين دوك الصغار هنا فين كيبيضوا. نمشي ان شاء الله عند دوك اللي لداخل الصغيورين حتى هما، نعطيهم ماكلتهم في الصباح، باقي مساكن حتى هما ما كلاوش. كما كتشوفوا معايا ها هي حليت عليهم، غندخل دابا عندهم. بسم الله، صباح الخير عليكم. هادي واحد الدجاجة هنا يلا خرجت لي، حطيتها مع هاد الصغار. الا خليتها على برا غادا تضيع ولادها في هاد البرد. ربطتها هنايا مع هاد الصغيورين. ايوا هاد اخر، هذا خلينا نخوي هادشي بعدا. شوفي فزكا كنطيح الشتا البارح فزكات، خوي بحال ما هكا كما كتشوفوا، ونحط فيها الماكلة. ها انتم شفتوا. نعطي شوية لهادي، ديرها واحد الشكل لواس. صافي هاني فكيت هادي كانت هنا واحله، غادا تمشي تاكل معاهم حتى هي ان شاء الله. سيري سيري لي. صافي هادشي كيف الفيديو ديال هاد الصباح هذا. كما كتشوفوا وصلنا على نهاية الفيديو ان شاء الله باذن الله الى فيديو اخر. كنشكركم دائما كما كنقول لكم جزيل الشكر على المتابعة ديالكم القناة ديالي والتشجيعات ديالكم القيمة والتعليقات ديالكم المحفزه والمشجعه. ونخليكم ان شاء الله الى فيديو اخر بحول الله.